بالتعليقات تقول بتول السياج مالتك يلعب النفس. صار راح اغير لكم اياه، اسوي لكم اياه مثل ذاك السياج، هو نفسه بس مصبوغ. بس شنو، شوفوا هنا النظام بالمانيا ممنوع تتخلل السياجات البناء اللي مثل نظام العراق. هذا الشيء بس اريدكم تفهموا انه لازم ما يكون كلش عالي وبناء، يعني عالي كلش، الا البيوت اللي تكون على الشارع العام ومصد يعني للهواء العالي مال السيارات. بس اللي بداخل البيوت، داخل البيوت شنو، بداخل الفروع لازم تكون يعني شلون اقول لكم ناصيه، okay. فاذا ردت اغيره فراح اغيره احتمال حديد هالشكل، واني حديد ما احبه، يعني احب الخشب. اقول خشب هيجي يذكرني بافلام كرتون جاري العزيز. زين، فما اعرف يعني هذا نشيله لان قديم، يعني صحيح هو قديم بس نشيله نجيب نفسه بس جديد.